السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل آيس كاب أو طاقية سهلة وبسيطة، لكن موديلها جميل جدا ومميز. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل الآيس كاب بتاعنا النهاردة باتنين من الألوان، هشتغل بالأبيض واللبني، وطبعا تقدروا تحددوا مجموعة الألوان اللي انتوا حابينها، وممكن كمان نشتغل الطاقية كلها أو الآيس كاب كله بلون واحد. هشتغل بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين ده سمكه، مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي الآيس كاب أو الطاقية باللون الأبيض. بنبتدي نشتغل 78 سلسلة، بسيب مسافة بسيطة من الخيط، وبعد كده ببتدي ألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي أكون مجموعة سلاسل زي ما قلنا مع بعض. مجموعة السلاسل بتكون عبارة عن مقاس دوران الرأس بالكامل، وطبعا احنا عارفين ان احنا لما بنيجي نقيس دوران الرأس بنيجي، وليكن طبعا ان دي مثلا نعتبر ان ده رأس طفل قدامنا، لما باجي اقيس دوران الرأس باجي من عند الجزئية العالية اللي هي بتكون فوق الحواجب عند الرأس، ابتدي احط المتر بتاعي وابتدي اقيس، وانا بنزل انزل لغاية المنطقة اللي بتكون طبعا تحت هنا، تحت الشعر. يعني بصوا المنطقة اللي هي بتكون اول جلد بيكون تحت الشعر هنا، توصلي انك بتلفي المتر كده وترجعي تاني لنفس المكان وتحطي المتر بتاعك ايه، عدد السنتي اللي انت وصلتي له فوق الجزء الابيض اللي بيكون عندك في المتر. والدوران دوت هو اللي تعمليه مقاس سلاسل البداية على الاساس بتاعه. تمام. الايس كاب ينفع لكافة الاعمار، يعني ممكن نقول ان هو حريمي، ممكن نقول ان هو اطفالي، لكن هو يعني انا مش بحبذ ان هو يكون رجالي قوي. ممكن صحيح، لكن مش حاسة ان هو رجالي قوي. ببتدي بسم الله الرحمن الرحيم. عشان اكون سلسله بيكون عندي على الابره حلقه، بسحب الخيط وبخرج منها بسم الله كده 1 2، وببتدي اكمل لغايه ما يكون معايا 78 سلسله. رجعت لكم تاني كده، خلاص اشتغلنا 78 سلسله. لازم بعد كده تبتدي تفردي سلاسل بتاعتك كلها تكون على وجه واحد، يعني ما تكونش جزء ايه ملفوف هنا او هنا. بروح لاول غرزه اشتغلتها وبقفل بغرزه منزلقه. بنبتدي نشتغل الاطار الاول من الايس كاب او الطاقيه. عارفين طبعا البنات اللي بتشتغل تريكو، احنا لما بنيجي نعمل الطاقيه بنعمل ايه؟ السطور الاولى بغرزه عدله وغرزه مقلوبه، بحيث ان احنا او اتنين عدل اتنين مقلوب، بحيث ان احنا نعمل شكل ايه، شكل الزجزاج اللي هو بيكون مطاط ده. طيب احنا لما بنيجي نشغلها في الكروشيه بنشغلها بطريقه الغرزه الاماميه والغرزه الخلفيه، برضك بنسميها الزجزاج. بس في بنات بيفتكروا كلمة الزجزاج دي ان انا بقصد غرزة الزجزاج اللي هي بتكون جاية بالشكل ده، لا مش بقصد غرزة الزجزاج بحد ذاتها، انا بقصد الزجزاج اللي هي بتكون غرزة مطاطة تقدر تخلينا ايه، الجزء اللي هو الاول من الايس كاب يكون مطاط معانا في الارتداء. ببتدي ارتفع 3 سلسلة، ارتفاع غرزة العمود بلفة بسم الله كده 1 2 3، وابتدي فوق كل سلسلة تقابلني ابتدي اشتغل عمود بلفة واحد. هاخد معايا خط البداية ظهر الشغل وابتدي اشتغل عليه عشان اخفيه معايا. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بسم الله الرحمن الرحيم، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة يعني جاي من اسم العمود، وابتدي ادخل في الحلقة الخلفية من السلسلة الباك لوب، واضيف معايا كمان خيط البداية والف الخيط واسحب من تحتهم. معاكي كده 3 حلقات على الابرة، اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، يتبقوا 2، اسحب الخيط واخرجي منهم، وابتدي فوق كل سلسلة تقابلني لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي، ابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة واحدة لغاية ما نوصل ايه للنهاية. هكمل السطر كله بغرزة عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين لغاية ما اخلص الراوند كله او الدوران كله، وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده، اشتغلنا 78 على 78 سلسلة زي ما احنا شايفين. بروح لاول عمود، بسيب ال3 سلاسل واروح لاول عمود اشتغلته تحت حرف الفي، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب هنبتدي نرتفع 3 سلسلة 1 2 3، وفوق اول عمود مش هبتدي اشتغل بقى ايه عند حرف الفي خالص، لا انا ببتدي اشتغل بطريقة الزجزاج او بما يسمى في الكروشيه طريقة البليسيه. احنا بنسمي الغرزة دي غرزة البليسيه او طريقة البليسيه في الكروشيه، اللي هي طبعا بنكون منها اكمام البلوفرات او الاسوره اللي هي بتكون القمر اللي هو في الاخر في البلوفر، او بنكون منها زي ما احنا شايفين بردك الاطار او القمر اللي هو بيكون في بداية الطواقي. هبتدي اشتغل غرزة امامي وغرزة خلفي، امامي خلفي امامي خلفي زي ما هنشوف دلوقتي. الغرزة الامامية زي ما قلنا مش بنشتغل ولا امامي ولا خلفي على حرف الفي خالص. هبتدي الف الخيط على الابرة وباجي من وش الشغل هنا العمود اللي هبتدي اشتغل عليه ده الاول اهو، اللي هو بعد السلاسل اللي تحت،
3 سلاسل دول ماليش علاقة بيهم، اول عمود هو اللي ببتدي اشتغل عليه. هنا في قبله فراغ وفي بعده فراغ، بدخل من الفراغ من الامام كده يا بنات، بدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج من تحته تاني، بكمل بقى العمود بشكل طبيعي، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واسحب الخيط واخرج من حلقتين. طيب اللي جاي بيكون خلفي، بلف الخيط على الابره زي ما بكون بشتغل عمود بلف عادي بشكل طبيعي جدا، لكن الفرق ما بينهم ان انا يا بشتغل من الامام يا بشتغل من الخلف. من الخلف باجي من خلف الشغل، ده العمود اللي هشتغله قبله فراغ وبعده فراغ، من خلف الشغل بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، هنا بقى مش برفعه على الابره، لا بدفعه تحت الابره وبخرج من الفراغ اللي بعده. كده احنا واقفين في ظهر الشغل، بسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين. نرجع تاني، واحد امامي يبقى من امام الشغل، ندخل من الفراغ اللي قبله نرفعه على الابره، نخرج من الفراغ اللي بعده، نسحب الخيط ونخرج ونكمل العمود بشكل طبيعي. عمود خلفي، من الخلف بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ادفع العمود تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده واسحب الخيط واخرج تاني واكمل العمود بتاعي بشكل طبيعي. وبكمل بقى السطر كله امامي خلفي امامي خلفي لغايه ما اخلص الدوران كله، هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو، ابتدينا خلاص غرزه البليسيه بتاعتنا. هبتدي اروح لاول غرزه، بسيب ال3 سلاسل، واول غرزه عمود اشتغلتها بقفل فوقيها بغرزه منزلقه. طبعا ال3 سلاسل هتكون في مكان العمود الخلفي، فبالتالي هي بتكون شكلها في الخلف زي ما احنا شايفين، احنا مش محتاجين نشتغل فوقيه. تمام يا بنات؟ هبتدي من نفس المكان مرة تانية، بكرر 1 2 3 سلسلة، فوق العمود الامامي بشتغل عمود امامي، فوق العمود الخلفي بشتغل عمود خلفي، وهكذا. هنا طبعا الحكاية بقت سهلة معانا وواضحة ومتسهلة، مش محتاجة مننا اي صعوبة. هبتدي الف الخيط على الابره، العمود الامامي بيكون بارز للامام، برفعه بالشكل ده، بدخل في الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود. الخلفي بردك نفس النظام، ببتدي من الخلف ادخل في الفراغ اللي قبله وبعد كده ادفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده واكمل العمود زي اي عمود بلف عادي، وافضل اكرر عمود امامي فرونت بوست دبل كروشيه، وبعد كده باك بوست دبل كروشيه، عمود خلفي، اكمل السطر ده زي ما احنا شايفين، وبعد كده بشتغل كمان سطرين بحيث يكون السطر ده ومعاه سطرين كمان يبقوا 3 بالاضافه للاتنين اللي احنا اشتغلناهم. هكمل السطر ده وهكمل كمان سطرين بعد منه وارجع لكم نكمل الايس كاب بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده اشتغلنا 4 سطور بغرزه البليسيه، وطبعا بالاضافه للسطر الاول اللي احنا كنا شغالينه بغرزه العمود بلفه، يبقى 5 سطور في البدايه. حابين تزودوهم حابين تقللوهم مفيش اي مشكله. اروح لاول عمود اشتغلته وابتدي اقفل بغرزة منزلقة واسحب الخيط واخرج، اسيب مسافة كده بسيطة من الخيط وابتدي ايه اقص الخيط باللون الابيض. حابين تسيبوه وتبتدوا تسحبوه بعد كده من فوق مفيش مشكلة، بس طبعا هو كده الافضل عشان يكون الشغل بتاعنا نظيف من الخلف ومن الامام. هنجيب اللون التاني وابتدي الف حلقة على الهواء من نفس المكان اللي انا كنت واقفة عنده اول غرزة اهي، ابتدي ادخل اسحب الخيط من هنا وابتدي اجيب الخيط اللبني الناحية دي واشتغل غرزة سلسلة وارجع تاني غرزة سلسلة تانية وارجع الخيط تاني غرزة سلسلة تالتة زي ما احنا شايفين، واجيب الخيط بقى المرة دي وابتدي الف الخيط على الابرة واسيب من تحت، انا اشتغلت في الفراغ ده هسيب من بعده 1 2 والفراغ رقم 3 اروح اشتغل فيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ كده 1 2. نرجع نشتغل غرزة بف في المكان اللي انا ايه كنت ابتديت منه السلاسل، الف الخيط غرزة بف مكونة من 5 لفات، الف الخيط وارجع لنفس المكان اللي انا ابتديت منه، ادخل اسحب الخيط واخرج كده مرة واسحب الخيط لفوق، تاني مرة الف الخيط من نفس الفراغ ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق، تالت مرة 4 و5 زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط واخرج من كل الحلقات الموجودة عندي على الابرة واقفل بغرزة سلسلة. تاني هرجع اكرر الف الخيط على الابرة، اخر فراغ انا اشتغلت فيه اهو يا بنات زي ما احنا شايفين، هسيب بعد منه 1 2 ورقم 3 هروح اشتغل 2 عمود بلفة 1 2
تاني هرجع اكرر غرزة باف مكونة من 5 لفات. فين المكان بتاعها؟ في نفس المكان اللي انا كنت شغالة فيه، يعني بسيب من هنا 1 2 وارجع تاني لاول مكان كنت شغالة فيه الاتنين عمود الاولين اللي هنا طبعا كانوا في بداية السطر. ده 1 2 3 4 5. هسحب الخيط واخرج من كل الحلقات موجودة عندي على الابرة، وهاخد كمان سلسلة فوقي. هلف الخيط، ده اخر مكان اشتغلت فيه اللي هو طبعا كان فيه العمودين اللي فاتوا. هعد 1 2 ورقم 3 اروح اشتغل فيهم عمودين. 1 كمان 1 2. نرجع لمكان العمودين السابقين نشتغل غرزة باف مكونة من 5 لفات. 1 2 3 4 5. اسحبي الخيط واخرجي من كل الحلقات وخدي سلسلة. نبتدي نكرر لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة، ان انا بسيب فراغين واروح في الفراغ التالت اشتغل 2 عمود وارجع تاني اشتغل غرزة باف في الفراغ اللي انا كان عندي اللي قبل منه. بنفس الطريقة دي غرزة باف مكونة من 5 حلقات او 5 لفات. هكمل السطر كله او الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر المكان ده طبعا انا سبت هنا فراغين. المكان ده كان في البداية اشتغلنا فيه 3 سلسلة، هروح اشتغل فيه عمود بلفة 1 وهبتدي ارجع اشتغل في الفراغ اللي احنا طبعا الاخير اللي هنا غرزة باف مكونة من 5 لفات. 1 2 3 4 5. نلف الخيط ونخرج من كل الحلقات ونقفل بسلسلة. هروح لأول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين كده خلاص بيكون انتهى السطر معانا. هرتفع 1 2 3. السطر اللي جاي بيكون عكسي، يعني انا عايزة اشتغل الغرز الباف تكون مايلة بشكل عكسي عن كده، يعني احنا كده دي جاية جهة اليسار، لا عايزينها تيجي جهة اليمين. فاذا بلف الشغل الناحية التانية وابتدي اشتغل على داخل الايس كاب او الطاقية بتاعتي. طيب هنا ارتفعت 3 سلسلة. هبتدي في البداية بس يا بنات هرجع هلف الخيط على الابرة وارجع للفراغ دوت اللي هو يعتبر عكس كده جهة اليمين، وابتدي اشتغل فيه غرزة باف. 1 2 3 4 5. ونقفل الخيط ونخرج من كل الحلقات وكمان نعمل سلسلة. نبتدي بقى نكرر اللي كنا بنشتغله تحت. هلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ. انا عندي هنا دلوقتي خلاص دي غرز باف مش اعمدة، فبالتالي بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل 2 عمود بلفة. بسم الله كده. 1 2. ارجع الف الخيط المكان اللي انا سبته دوت برجع ليه تاني واشتغل غرزة باف مكونة من 5 لفات. 1 2 3 4 5. اسحبي الخيط واخرجي من كل الحلقات واقفلي بسلسلة. نرجع تاني بكرر اني الف الخيط بسيب فراغ واروح للفراغ اللي قبله واشتغل 2 عمود. 1 2. اللي قبله طبعا ده بالنسبة للجهة التانية، لكن انا هو دلوقتي بالنسبة لنا اللي بعده، يعني بسيب الفراغ ده واروح للي بعده اشتغل عمودين وارجع تاني للفراغ اللي انا سبته غرزة باف. 1 2 3 4 5. نلف الخيط ونخرج من كل الحلقات مع بعضها ونقفل بسلسلة. لو جينا لفينا الشغل الناحية التانية بصوا بقى ده المطلوب مننا ان احنا غرز الباف في السطر التاني تكون جاية ايه بشكل عكسي زي ما احنا شايفين، تدينا شكل السنبلة طبعا لو احنا قلبينها للشكل ده. هبتدي بقى اكمل ارجع تاني لنفس المكان اللي انا فيه وابتدي اكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هسيب فراغ واروح اشتغل عمودين وارجع تاني للفراغ ده اشتغل غرزة الباف بتاعتي لغاية ما بوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بعد ما خلصت الغرزة الأخيرة بروح لأول غرزة وابتدي أدخل أقفل فيها بغرزة منزلقة وبعد كده ابتدي أسحب الخيط وأخرج، وطبعا كنت قصة الخيط. طيب نبتدي نرجع تاني يا بنات نعمل ايه، نضيف بقى اللون الأبيض، بس هعدل شغلي للجهة طبعا اللي هي وش الشغل.
هاجي هنا من بين الغرزتين وابتدي اسحب الخيط الجديد، اشتغل 1 سلسلة، هجيب الخيط الناحية التانية 2، نرجع تاني نرجعه 3، نرجعه تاني هنا، وبعد كده ببتدي الف الخيط. وهشتغل بردك اول غرزة هتكون عكس، يعني هاجي الغرزة اللي في القبل هنا هشتغل فيها 1 2، نحاول ندخل الخيط ده هنا 3 4 و5، 5 حلقات 5 لفات عفوا على الإبرة، نلف الخيط ونخرج منه بالشكل ده، وبعد كده بعمل سلسلة بالشكل ده. انا كده عملت اول غرزة، واحنا بنشتغل على وش الشغل، يعني مرة بشتغل على وش الشغل، مرة بلف الشغل وبشتغل على داخل الشغل. الفكرة طبعا في الموضوع دوت. نبتدي بقى نكرر نفس الخطوة اللي كنا بنشتغل. هلف الخيط، انا هنا دلوقتي الفراغ ده عندي هسيبه، هروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل 2 عمود، 1 2، نرجع تاني للفراغ اللي انا سبته واشتغل غرزة الباف بتاعتي 1 2 3 4 5 لفات، بيكون عندنا 11 حلقة على الإبرة، بلف الخيط واخرج منهم كلهم وبعمل سلسلة. ارجع تاني بكرر، الف الخيط بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده، اشتغل 1 2 عمود، وارجع تاني للفراغ اللي سبته، اشتغل غرزة البف 1 2 3 4 5، الف الخيط واخرج من كل الحلقات، وبعد كده اعمل سلسلة. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الشغل. طبعا اي خيوط بتلاقيها عندك ظاهرة من بداية السطر او نهايته ابتدي اسحبها داخل الشغل بالشكل ده. كمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، ان الف الخيط هسيب الفراغ هنا واروح اشتغل عمودين وارجع تاني للفراغ ده اشتغل غرزة الباف بتاعتي بنفس الطريقة. هكمل السطر كله وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر بنبتدي نروح في مكان الغرزة الاولى اللي اشتغلناها، بشتغل 2 عمود، 1 2، وارجع في الفراغ اللي كنت سايباه اشتغل غرزة الباف، نقفل بسلسلة ونروح لأول غرزة اشتغلناها ونقفل بغرزة منزلق. الشكل ده بيكون خلاص السطر معانا زي ما احنا شايفين انتهى. لف شغلك لداخل الشغل ونرتفع 3 سلسلة من نفس المكان، 1 2 3، وهرجع اشتغل زي ما قلنا مع بعض. دايما في بداية السطر يا بنات برجع اشتغل في الغرزة اللي بتكون على جهة اليمين، عكس ما احنا بنشتغل طبعا شغلنا كله في شغل الكروشيه عفوا بيكون كله جهة اليسار. لا، هنا دلوقتي اول غرزة بس بنتجاهل ونشتغلها جهة اليمين، 1 2 بسم الله الرحمن الرحيم 3 4 5، خلص الحلقات كلها من على الإبرة، وبعد كده نعمل غرزة سلسلة. هرجع تاني اكرر طريقتنا ان انا بسيب فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمودين، 1 2، نرجع تاني للفراغ اللي كنا سايبينه ونشتغل غرزة الباف بتاعتنا، 1 2 3 4 5، اسحبي كل الحلقات من على الإبرة واعملي سلسلة وارجعي تاني كرري. لف الخيط، سيبي فراغ، اشتغلي عمودين في الفراغ اللي بعده، بعد كده ارجعي لنفس الفراغ واشتغلي غرزة الباف، بحيث طبعا يكون شغلك عكس طبعا السطر اللي تحت. سطر تحت كان جاي جهة اليسار، السطر دي هنا بيجي جهة اليمين. بكمل السطر دوت وبكمل فوق منه كمان هنقول كام سطر. المفروض بنشتغل 6 مراحل، ادي كده 1 ودي المرحلة التانية. احنا اشتغلنا سطر مع بعض وده السطر التاني. هشتغل رقم 3 و4 و5 ورقم 6، يعني هشتغل 3 مراحل مكونين من سطرين، تمام، يعني 6 سطور. والسطر كمان الاول من المرحلة رقم 6 يعني هشتغل 7 سطور، بعدهم على ايدينا اهو. نشتغل 7 سطور رايح جاي رايح جاي رايح جاي لغاية ما اوصل للسطر رقم 7. في نهاية السطر رقم 7 هرجع لكم تاني نبتدي نعمل تناقص ونلم الايس كاب بتاعنا من فوق مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت 7 سطور، لو كده 1 2 3 4 5 6 7. انا سبتكم في السطر ده يا بنات.
نبتدي في المرحلة اللي جاية. احنا كده عندنا كام بقى مرحلة؟ 1 2 3 4 5، والمرحلة رقم 6 انا اشتغلت كده نصها، ونصها التاني بنبتدي نعمل تناقص. بعد ما اشتغلت اخر غرزة بف اروح لاول واحدة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. طبعا بنشتغل الوش التاني او السطر التاني من كل مرحلة على ظهر الشغل او الشغل من الداخل. هبتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة، وكالمعتاد انا ما بشتغلش على جهة اليسار في الاول، لا، اول غرزة باجي جهة اليمين واخد اول فراغ وابتدي اشتغل عليه غرزة الباف بتاعتي. 1 2 3 4 5. طيب هنا لو انا طبعا بشتغل بشكل طبيعي ومش بعمل تناقص، بلف الخيط وبخرج من الحلقات بتاعه ال11 واشتغل سلسله. لكن احنا خلاص بنبتدي نعمل تناقص، فبالتالي هلف الخيط وهبتدي في الفراغ اللي جاي كمان هدخل واعمل غرزه باف تاني. 1 2 3 4 5. انا عندي هنا كده حلقات غرزتين باف زي ما احنا شايفين، بلف الخيط واخرج من كل الحلقات مره واحده واقفل بالسلسله بتاعتي. طيب بكرر السطر بتاعي كله بنفس الطريقه، الف الخيط هروح للفراغ اللي جاي هشتغل باف. 1 2 3 4 5. بس كده؟ لا، مش بس كده يا رندا، هنروح كمان نروح للغرزه اللي جايه. 1 2 3 4 5. معايا الحلقات لغرزتين باف مع بعض، بلف الخيط واخرج من كل الحلقات وبقفل بسلسله، وبكمل الراوند بتاعي كله او السطر بتاعي كله بنفس الطريقه، ان انا باخد فراغين مع بعض. هكمل لغايه نهايه السطر وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص بنكون في نهايه السطر واخدنا كل فراغين مع بعض. طيب بالنسبه طبعا للعدد، لو انتي على حسب المقاس اللي بتشتغليه طلع العدد الفراغات معاكي عدد فردي، وفي واحده ممكن تكون باقيالك، يعني في فراغ مثلا تكوني ما اشتغلتيهوش ايه ويكون لوحده، هنعمل فيه ايه يا رندا؟ هتشغلي الاتنين وتاخدي كمان معاكي الفراغ التالت بالنسبه طبعا لاخر جزء هتبتدي تشتغلي فيه. تمام. هنبتدي نروح بقى مش هروح بقى لاول غرزه باف اشتغلتها، لا، هروح لاول فراغ من الفراغات واقفل فوقيه بغرزه منزلقه. طيب في المرحله اللي جايه ممكن طبعا هو سطر واحد بس اللي باقي لنا، اما انك تغيري اللون وتشتغلي باللون اللبني او اللون التاني اللي انت بتشتغلي بيه، او ان انت تكملي خلاص السطر ده لان هو السطر الاخير بنفس اللون اللي انت بتكملي بيه المرحله بتاعتك. فانا تلقائي هكمل بنفس اللون اللي انا ماشيه بيه، هعدل بقى شغلي لجهه الوش بتاع الشغل واشتغل 1 2 3 سلسله من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، هبتدي اكمل غرزه باف. يبقى زي ما قلنا يبقى مع بعض يا بنات، اذا حابين نغير اللون للون التاني اللي احنا بنشتغله ونشتغل السطر الاخير باللون ده مفيش مشكله، لو هتكملي السطر بنفس اللون اللي بتشتغليه بردك مفيش مشاكل. هبتدي اشتغل بردك كل اتنين مع بعض، يبقى كده 1 2 3 4 5. ده كده اول فراغ اللي انا قفلت فيه بمنزلقه، واروح للفراغ اللي بعده 1 2 3 4 5، ونقفل الحلقات كلها، نسحب منها الخيط ونقفل غرزة. نبتدي في كل فراغين بيقابلوني بشتغلهم مع بعض زي ما احنا شايفين. هلف الخيط الفراغ اللي جاي اهو 1 2، منسحبش طبعا حلقات غرزة الباف نفسها، كده 2 3 4 5، واروح للفراغ اللي بعده 1 2 3 4 5. نسحب كل الحلقات من على الإبرة بحلقة واحدة، وبعد كده ايه نعمل غرزة سلسلة. نكمل بنفس الطريقة كل فراغين مع بعض لغاية نهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بصوا هنا بقى احنا معانا عدد فردي 3 فراغات. طب هنعمل ايه في ال3 فراغات دول؟ احنا بناخد كل اتنين مع بعض يا رندا، هناخد ال3 مع بعض 1 2 3 4 5، وارجع الف الخيط واروح الفراغ اللي بعده 1 2 3 4 5. مش هنسيب طبعا الفراغ ده لوحده، هنلف الخيط ونروح بردك 1 2 3 4 5. الحلقات بتوع ال3 غرز مع بعض بسحب الخيط واخرج منهم واقفل بغرزة سلسلة. هنروح طبعا مش بنروح للغرزة نفسها بقى، لا، احنا بنروح للفراغ نفسه اللي جاي، وممكن طبعا تقفل في الغرزة مفيش مشكلة. اروح للفراغ اللي جاي
واقفل بغرزة منزلقة، اسحب الخيط واخرج. المرة دي بقى هسحب الخيط وهخرج، وهاخد معايا مسافة تكون كويسة كده محترمة اقدر اخيط بيها الشغل بتاعي. بجيب ابرة تكون فتحتها واسعة تسمح طبعا بدخول الخيط اللي انا بشتغل فيه، ابرة التنظيف او ابرة المنجد. دي ابرة المنجد اللي انا بشتغل بيها دي، وادخل انا عايزة اشتغل من داخل الشغل. هبتدي بقى ايه اضم الجزء ده على بعضه واثبته. وبعد كده حابة تحطي بقى ايه كرة البونبون، كرة الفرو، زي ما انت عاوزة. ابتدي اخيط كل الغرز مع بعضها، واقفل الجزء اللي فوق ده كله. وبعد كده بثبت بقى الاجزاء دي مع بعضها، مرة كده رايح ومرة راجع وهكذا. وبعد كده ببتدي ايه اقص الخيط، ويكون ده طبعا الجزء الاخير من الايس كاب. وفي الجزء دوت بنبتدي ايه نركب كرة البونبون بتاعتنا. بس بكده طبعا احنا بنكون وصلنا خلاص لنهاية الفيديو بتاع الايس كاب او الطاقية بتاعتنا. زي ما احنا شايفين غرزة جميلة جدا مميزة، بتدفي قوي لان هي تقيلة على فكرة يا بنات. الغرزة من النوع المنتفخة جدا وتقيلة، بسبب ان احنا هي طبعا غرزة الباب بشكل عام بتكون غرزة منتفخة جدا، بالاضافة طبعا للعمودين اللي احنا كنا بنشتغلهم داخل غرزة الباب. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، مش هطول عليكم اكتر من كده. انتوا بقى بتركبوا غرزة اللي هي كرة البونبون مع نفسكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. قبل ما نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طبعا مقاسات الطواقي ليها فيديو خاص بيها على القناة للي يحب يشوف كل المقاسات الخاصة بالأعمار كلها، من سن يوم، من عمر يوم لعمر رجل البالغ والمرأة البالغة. أتمنى طبعا ان الفيديو يكون سهل وبسيط عليكم وينول إعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.